انا اتكلمت في حلقات سابقه عن امكانيه التعافي من الامراض المناعيه والامراض المزمنه عن طريق تغيير نمط الحياه كله، اللي هو بيشمل النظام الغذائي والصيام المتقطع والفيتامينز والسبلمنتس والرياضه. استقبلت منكم حبه كتير قوي وكلام جميل قوي. استقبلت كمان اسئله كتير اجتهدت في ان انا ارد عليها كلها، لكن كان في عدد من الاسئله متكرر وبيتسال كتير، زي مثلا هو انا هاخد الفيتامينز والسبلمنتس دي لحد امتى؟ وانا هفضل اخدها طول حياتي؟ طيب لو انا هفضل اخدها طول حياتي يبقى ايه الفرق بينها وبين الادويه؟ انا حبيت اجاوب على التساؤلات دي في فيديو جديد علشان اوضح النقطه دي بالتحديد، لان ده سؤال مهم جدا والاجابه عليه مهمه، ومهم ان احنا نكون فاهمين احنا بنعمل ايه بالظبط وليه، لان ده ابسط حقوقك، ان لما حد ينصحك نصيحه معينه يشرح لك السبب، وده هو اللي احنا بنحاول نعمله من اول يوم اتكلمنا فيه عن امكانيه التشافي والعلاج. ما تنسيش بقى تعملي لايك للفيديو، سبسكرايب للقناه، يلا بينا نبدا. انا ندى حرفوش ودي قناه والبين. في كل حلقه اتكلمت فيها عن مرض مناعي معين، اتكلمت عن مجموعه من الفيتامينز والمعادن والسبلمنتس اللي بتساهم في علاج الاضطراب المناعي ده، وحتى في حلقات تانية اتكلمت فيها عن انواع اساسيه من الفيتامينز، مع طبعا تغيير نمط الحياه كله، نظام الاكل والصيام والرياضه. اكتر سؤال اتكرر هو انا هاخد الفيتامينات دي لحد امتى؟ وهل انا هفضل اخدها مدى الحياه؟ قبل ما ندخل في الاجابه على السؤال، في بيزك كده لازم نتفق عليه قبل ما نتكلم، علشان نبقى بنتكلم من نفس الارضيه، علشان لو كل واحد فينا بيتكلم من مكان مختلف فاحنا كده عمرنا ما هنوصل لحاجه. السؤال المهم جدا هو احنا ينفع نستغنى عن الفيتامينز لو اكلنا اكل صحي؟ من منطلق انه الاكل فيه كل حاجه، ولو بتاكل صحي فانت مش محتاج فيتامينات من بره. الاجابه انه لا، الاكل فعليا ما فيهوش كل حاجه. انا عارفه طبعا الرد هنا والاعتراض، انه ازاي الاكل اللي خلقه ربنا مش كفايه لجسمي اللي برضو ربنا اللي خلقه؟ ده هيودينا للسؤال الاهم، هل هو ده الاكل اللي ربنا خلقه فعلا؟ لا، ده مش الاكل اللي ربنا خلقه، لا شكله ولا لونه ولا طعمه ولا حجمه. الاكل ده احنا لعبنا فيه بحاجه اسمها التعديل الوراثي. انا هنا مش بتكلم عن البروسيسد فود والاكل المصنع، لا، انا بتكلم عن الاكل اللي هو مفروض صح، زي الفاكهه والخضار والحاجات الطبيعيه. احنا لعبنا في الجينات بتاعه الخضار والفاكهه، غيرنا حجمها علشان تبقى اكبر وتكفي عدد اكبر من الناس، غيرنا طعمها علشان يبقى احلى ونتبسط بيه اكتر، غيرنا اللون علشان الاكل يبان ان هو ناضج ومستوي اسرع، علشان ما ياخدش وقت لحد ما يجي ميعاد القطف بتاعه. كل ده ما خلاش الاكل هو اللي ربنا خلقه، بقى فيه سكر اكتر، بقى فيه جلوتين اكتر، بقى فيه فيتامينات ومعادن اقل. غير التعديل الوراثي، احنا هرينا الاكل هرمونات ومبيدات خلته يبوظ جسمنا بدل ما يصلحه. اهم سؤال نساله لما نيجي نتكلم عن الخضار والفاكهه، هي التربه اللي اتزرع فيها الاكل ده عامله ازاي؟ في السنين الاخيره للاسف التربه اصبحت فقيره جدا، وفقدت كتير قوي من الفيتامينات والمعادن اللي المفروض ان النبات بيستمدها من التربه، فبالتالي القيمه الغذائيه للاكل نفسه انخفضت جدا. الحقيقه ده مش كلامي، وضع التربه في حاله سيئه جدا في العالم كله، مش عندنا بس. اولا حجم التربه اصلا بيقل وينكمش مع الوقت، وفي معادن كتير ما بقتش موجوده في التربه، منها الكروميوم مثلا. والحقيقه انه في خوف وقلق عالمي كبير جدا فيما يخص موضوع التربه. اتكلم معاكم في حلقه تانية عن موضوع التربه وايه اللي بيحصل فيها وايه الوضع دلوقتي والوضع اللي احنا واصلين له واحنا رايحين على فين. بس عايزه اقول لكم انه في بالفعل مشاهير كتير وشخصيات مؤثره في العالم بيقودوا دلوقتي مبادرات كبيره جدا لانقاذ التربه من كتر ما الوضع بقى خطير. انا مش بحاول اخوف حد، بس انا بنقل لكم الوضع بكل امانه، لان الموضوع ده فعلا موضوع يستدعي القلق. الامن الغذائي العالمي اصلا معرض لخطر كبير جدا، والتوقعات بتقول انه هيكون في مشاكل في توفر الاكل اصلا، مش في احتوائه بس بقى على العناصر الغذائيه. وهو ده سر استغراب الناس، انه اهالينا زمان كانت دايما صحتهم زي الفل وما كانوش بيعملوا كل اللي احنا بنعمله ده. ايوه، لانه بجد زي ما بيقولوا ايامهم كان فيها خير. احنا كل سنه حاله التربه بتتدهور وبتسوء وبنفقد جزء كبير منها. زمان الاكل كان غني بالعناصر الغذائيه، بيحافظ على صحتهم وبيدعم اجسامهم لان هم بيقدروا ياخدوا منه احتياجاتهم. لكن دلوقتي للاسف الوضع ده اتغير. اعتقد ان انا كده وضحت احنا ليه بنحتاج انواع معينه من الفيتامينات والمعادن بشكل اساسي، حتى لو احنا ما عندناش مشاكل صحيه. ولو احنا بنعاني من مشكله مناعيه، فده معناه ان في جهاز في الجسم اسمه الجهاز المناعي، اللي هو عمله بيتطلب وجود كم معين من معادن وفيتامينات. الجهاز ده طول الوقت شغال. ايوه شغال، غلط بس شغال. ده معناه استنزاف للمعادن والفيتامينات دي، فاحنا بنضطر نعوضها باستمرار، لان استنزافها ونقصها مع الوقت بيخلي الحاله تسوء اكتر. في مشاكل مناعيه ظهورها بيكون مرتبط كمان بنقص عناصر معينه، فالطبيعي انه احنا اول ما نفكر في علاج نفكر ازاي نعوض العناصر دي. شيء منطقي. الاسباب دي هي اللي بتخلي الفيتامينات والمعادن والمكملات الغذائيه جزء اساسي من برامج التغذيه العلاجيه. ده لو انا فعلا عامله برنامج علشان اتعالج. انا شاركت معاكم
تجربتي مع الروماتويد بالتفصيل، وقلت لكم ان تجربتي او رحلتي اللي خضتها علشان اتعالج من الروماتويد، الفيتامينز والسبلمنتس كانت جزء اساسي منها. خدت حاجات كتير وجربت في نفسي حاجات كتير جدا وقدرت اتعافى الحمد لله، وفي ناس كتير بفضل ربنا قدرت اساعدهم على تحسين وضعهم وان هم يمشوا في طريق العلاج الحقيقي، وفي ناس قدرت تتعافى الحمد لله. لكن ده ما حصلش الا بفضل التزامهم بالبرنامج كامل. النظام الغذائي والصيام والسبلمنتس والرياضه برنامج متكامل، لان مفيش اي حاجه من دول تغني عن الثانيه، كلهم بيكملوا بعض. طيب احنا دلوقتي فهمنا ليه الفيتامينز مهمه وانا باكد عليها. طيب لحد امتى هنفضل ناخدها طول حياتنا؟ السؤال ده ملوش اجابه واحده، ملوش اجابه بقى او لا، بس هي الاجابه المؤكده ان احنا ما بناخدش الفيتامينات فتره ونوقف. دي حاجه بنعتمد عليها باستمرار، لكن حسب النوع بتختلف المده. حتى بالمناسبه لو شخص سليم نفس الكلام ينطبق عليه. هشرح الحته دي اكتر. في انواع من الفيتامينز مثلا انا اتكلمت عنها قبل كده وقلت ان هي اساسيه ومهمه لكل الناس، مش بس لو في اضطراب مناعي، زي مثلا فيتامين دي، فيتامين كي 2، الاحماض الدهنيه الاساسيه اللي هي الاوميجا 3. الحاجات دي اساسيه لكل الناس لان صعب جدا ناخد كفايتنا منها من الاكل، وهي مهمه واساسيه بشكل لا يمكن تتخيلوا. لو عايزين نبدا نقول يعني يا صحه، الحاجات دي اساسيه. الاختلاف بيكون في الجرعات بس، ناخد قد ايه، ودي وضحتها بالتفصيل في حلقات كتير قبل كده. طيب هل انا هاخد فيتامين دي مدى الحياه؟ ايوه، فيتامين دي احنا محتاجينه باستمرار، ولكن لو انا مثلا بحلل والنسبه في جسمي كويسه ممكن اوقف لفتره، لكن لازم بعد فتره ارجع تاني بعد 3 شهور مثلا، لان جسمي مش هيفضل محتفظ بالمخزون ده للابد. يعني المخزون ده بيقل طول ما انا مش بعمل باك اب. الاحماض الدهنيه الاساسيه بالنسبه لي انا مثلا هي شيء اساسي، لان هي اكتر حاجه بتدعم صحه الدماغ وصحه القلب وخلايا الجسم، ولو انا باخدها من مصدر محترم فهي مش بتضرني ابدا، بالعكس هي بتفيد صحتي وبتدعم جسمي. طيب الفيتامينات والمعادن اللي بتساهم في علاج الحاله او المشكله الصحيه المناعيه اللي احنا بنعاني منها، هنفضل ناخدها طول حياتنا؟ هجاوب على السؤال ده وبعدين هقول لكم رايي انا الشخصي في الموضوع، لو يعني انتم مهتمين تعرفوا رايي. انا لما بتكلم عن اي فيتامين او اي معدن بشرح هو ليه مهم للحاله وبيعمل ايه. في عناصر معينه نقصها بيتسبب في ظهور المشكله. هضرب لكم مثال. مثلا الناس اللي عندها هاشيموتو بيكون عندهم نقص في اليود، او جسمهم مش قادر يستخدم اليود، وده بيبدا ياثر على هرمونات الغده الدرقيه وتبدا تظهر المشكله. فهنا لما بنبدا العلاج بيكون لازم نعوض نقص اليود علشان نسيطر على المشكله دي. طيب لما تحصل بقى السيطره على الحاله وترجع هرمونات الغده لمستوياتها الطبيعيه وتبطل المناعه تهاجم الغده، ساعتها ممكن نوقف اليود، ممكن نوقفه ونرجع له كل فتره كاجراء احترازي. الكركمين مثلا اتكلمت عنه لكل الناس اللي عندها نسب التهابات مرتفعه، وقلت قد ايه هو ساحر للسيطره على الالتهابات. هل ده معناه ان انا محتاجه اخد الكركمين طول عمري؟ لا. لو انا خلاص سيطرت على المرض، معدلات الالتهاب رجعت لمستوياتها الطبيعيه، فانا هنا خلاص مش محتاجه الكركمين تاني، لكن انا محتاجه التزم بالحاجات اللي بتسيطر على المشكله اللي عندي وتخلي جهاز المناعه يشتغل كويس علشان احمي نفسي من ان نسب الالتهاب ترجع ترتفع تاني. وبالمناسبه وجود احتماليه ان ترتفع نسبه الالتهابات ان انا كده يعني ناس هتقول انا كده ما خفتش، انا عايزه اقول انه اي شخص ما عندوش مشكله مناعيه خالص، لو هو عايش بطريقه غلط، بياكل غلط، ما بيلعبش رياضه، اللايف ستايل بتاعه محرض على الالتهاب، فهتكون نتيجه طبيعيه ان نسب الالتهاب هترتفع عنده في اي وقت. ده شيء عادي جدا انه بيحصل لكل الناس. طيب انا هقول لكم رايي واللي هو فيه الاجابه على السؤال الثاني بتاع هو كده يفرق ايه الفيتامين عن العلاج. انا بشوف انه لو الفيتامينز والسبلمنتس بتاعتي باخدها من صيغه طبيعيه من مصدر موثوق، بصوم، بشرب ميه كفايه، ليه ابطلها طالما هي حاجه بتدعم جسمي؟ يعني لو انا النهارده اكلت خضار، اكلت فاكهه كتير غنيه بفيتامين سي واخدت الكميه الكافيه النهارده، هل ده معناه ان خلاص كده انا مش محتاجه الانواع دي تاني من الخضار والفاكهه في حياتي؟ لا طبعا، جسمي هيفضل محتاجهم، ولو قعدت مده كبيره ما اخدهمش هيحصل عندي نقص في فيتامين سي. هي نفس الفكره. السؤال هنا بيكون انه كتر الفيتامينز بيحط لود على الكلى وعلى الكبد. ما هو هنا انهي فيتامينز؟ احنا بنتكلم عن ايه بالظبط؟ عن فيتامينز جايه من صيغ صناعيه ومواد رديئه جدا، اكيد هتحط لود على جسمي طبعا، وعلشان كده دايما باكد عليكم لازم نتاكد من الصيغه ومن الجوده ومن الشركه المنتجه للفيتامين اللي انا باخده. لكن لو احنا بنتكلم عن صيغ طبيعيه هاي كواليتي غير معدله وراثيا معروف مصدرها، اخاف من ايه؟ دي هتكون امن من الاكل اللي مليان مبيدات وهرمونات وتمرمط تعديل وراثي. انا هنا بكلمكم عن فكري وانا شخصيا بعمل ايه لنفسي، لكن الكلام عن فكره انه طالما هاخد الحاجات دي لمده طويله وهكررهم يبقى ايه الفرق بينهم وبين العلاج؟ لا، الحقيقه ان دي مقارنه ما فيهاش اي منطق. اولا احنا هنا بنتكلم عن حاجه طبيعيه ملهاش اثار جانبيه، مفيش منها اي ضرر، مفيش منها اذى، على عكس الادويه اللي من كتر ما اثارها الجانبيه مدمره بتجيب امراض تانية. ثانيا، فين وجه المقارنه بين الادويه اللي عمرها ما جابت نتيجه وعمرها ما عالجت حد
وهي اصلا لما بتتكتب لنا بيتقال لنا ان الادويه دي مش بتعالج، هي بس بتثبط المناعه او بتخلي جهاز المناعه ما يشتغلش بكفاءته علشان ما يقدرش يعمل هجمات. لكن على الرغم من كده بيفضل دايما في هجمات وبيفضل دايما ما فيش علاج. لكن الفيتامينز والسبلمنتس بالجرعات اللي احنا بنتكلم عنها ملهاش اي اثار جانبيه، اولا ملهاش اي ضرر يذكر على الجسم، بتعالج فعلا، والناس اللي بتبدا تاخدها بتحس بتحسن بجد. انا نفسي مثال حي قدامكم، لو انا حكيت لكم عن يومي وعن كم الحاجات والتاسكس اللي انا بعملها في يومي والله العظيم ما هتصدقوا ان انا كنت مريضه روماتويد من 3 سنين. طيب اخر نقطه انا عارفه ان هي بتدور في دماغكم دلوقتي وناس كتير هتبقى عايزه تسال عليها، الفيتامينز اللي انت بتتكلمي عنها غاليه جدا واحنا ما نقدرش نجيبها كلها علشان كمان نبقى نقدر نمشي عليها باستمرار. الانواع اللي انت بتنصحي بيها كلها بتبقى مستورده وغاليه واحنا ما نقدرش على ثمنها. انا عارفه قد ايه دي نقطه حساسه وفي ناس كتير بتتراجع ان هي تبدا في العلاج بسببها، فخلوني اديها حقها دلوقتي. معلش، اولا احنا مش محتاجين نجيب كل انواع السبلمنتس مع بعض، انا عمري ما قلت كده. احنا محتاجين نبدا اولا بتغيير نظام الاكل، بالصيام، بالرياضه لو الحاله تسمح، والسبلمنتس بنبدا بالاساسي والمهم جدا فيها، وانا بوضح في كل حلقه ايه الاهم فالمهم للمشكله دي بالتحديد، وكل ما ظروفنا تسمح نوفر حاجه جديده. مش لازم نضغط على نفسنا باعباء ممكن نكون مش قدها دلوقتي، لكن الفكره ان احنا لازم نبدا ودلوقتي مش لما الظروف تسمح. اي طريق مهما كان طويل بدايته بتبقى خطوه. ثانيا انا لما بضرب لكم امثله بانواع مستورده ده مش تحيز للمستورد، بس لان انا ببقى بحثت كتير قوي عن الشركات المنتجه والصيغ بتاعه الفيتامينز دي بيكون متاح عنها معلومات اكتر وبجربها على نفسي قبل ما اتكلم عنها. لو في بديل بنفس الصيغه والكواليتي محلي واوفر هاتيه طبعا بدون تردد وبدون تفكير، انت اولى بفلوسك. ثالثا انا عارفه ان اسعار المكملات الغذائيه عاليه ومش في متناول الجميع، بس الفكره ان كل شخص بيكون عنده اولويات. انا شخصيا لو بكلمكم عن نفسي انا صحتي هي اهم اولويه عندي بعد مروري بالتجربه الصعبه اللي انا مريت بيها. انا شخصيا او احنا كعيله كاسره يعني بنصرف جزء كبير قوي من فلوسنا على موضوع الاكل والمكملات الغذائيه، بنعتبره استثمار في الصحه، بس ده اختياري انا، مش معنى كده ان كل الناس لازم تعمل زيي، ولكن انت كمان لازم تحددي اولوياتك علشان تحددي اوجه الصرف بتاعتك. يعني في ناس مثلا بتصرف جزء كبير من دخلها في بند مثلا زي بند اللبس والهدوم وفي نفس الوقت بتشوف المكملات غاليه. هنا الاولويات بتاعتنا اختلفت، في ناس بتحب تصرف على السفر، في ناس بتحب تصرف على الفسح، في ناس بتحب تصرف على الاكل، في ناس بتحب تدخر. الفكره انا ايه اولوياتي، حددي اولوياتك وحددي ايه اللي يستحق ان انت تحطي فلوسك فيه فعلا. ودايما ندعي ان ربنا يرزق الجميع ويوسع علينا كلنا، الكون واسع وفيه اللي يكفينا كلنا يا جماعه، امنوا بكده وربنا هيرزقكم بكل شيء جميل. باختصار جدا الفيتامينز والسبلمنتس اساسيه ومهمه لان الاكل بقى فقير جدا بالمعادن والفيتامينات بسبب ضعف التربه والتعديل الوراثي واستخدام المبيدات والهرمونات. في فيتامينات ومعادن مهمه واساسيه لكل الناس حتى لو مفيش حاله صحيه، زي فيتامين دي 3، زي الكي 2، زي الاوميجا 3. حتى لو احنا هنوقف الفيتامينز الفتره لكن بيكون لازم نرجع بعد شويه علشان نتجنب حدوث نقص في العناصر دي. وفي حاجات مش بنحتاج نرجع لها لما بنكون قدرنا فعلا نسيطر على الحاله او المشكله الصحيه اللي عندنا. مفيش اي قلق او خطوره من تناول الفيتامينز طول ما هي من صيغ طبيعيه من مصدر موثوق، لان هي في الحاله دي مش بتحط لود على الجسم ومش بيكون ليها اثار جانبيه. ومفيش طبعا مقارنه بينها وبين الادويه من حيث الامان والفعاليه والعلاج. لو لقيتي بديل محلي بجوده عاليه وسعر اوفر استخدميه طبعا، وتعلمي تحددي اولوياتك علشان تقدري تحددي اوجه الصرف بتاعتك اللي انت هتستثمري فيها فلوسك. نصيحتي ليكي ان صحتك تكون واحده منها. لو عجبك الفيديو ده ما تنسيش تعملي لايك للفيديو، سبسكرايب للقناه على اليوتيوب، ما تنسيش تشاركي الفيديو ده مع اي حد تحب ان المعلومات دي توصل. ولو عندك اي سؤال او في اي موضوع حابه ان احنا نتكلم فيه سيبهولي في الكومنتس. ولو عايز تاخدي فكره عن البرامج العلاجيه هتلاقي اللينك موجود في الديسكربشن. اشوفكم الفيديو الجاي، باي باي.